مساء الورد على الجميع. اللي عايز يقضي نهائيا ويقطع البلغم من الصدر ويضيع أي مشاكل زي الحساسية والربو، أي حاجة بالجهاز التنفسي أو الهضمي، وفي نفس الوقت نخرج الديدان من المعدة، نطرد المغص، الديدان، السموم، بكتيريا، فيروسات. نشوف هنا، هذا يا جماعة اسمه الشيح. هذا الشيح الجبلي السيناوي، أتمنى تلاقوه عندكم، واللي ما يلاقيش يستخدم أنواع الشيح اللي موجودة في بلده، لكن مش شيح البابونج، يقول له عايز شيح. هذا هو يا جماعة الشيح. كيف؟ بإن إحنا نجيب قطعة زي هذه، بصوا قطعة صغيرة جدا زي هذه، بنقطعها أهي، ونيجي نمسكها كده وبنمضغها يوميا في الوقت اللي يعجبنا. لا هقول لكم اغلوها ولا اعملوها اعشاب ولا زي مشروب الشاي، قطعه بالحجم اللي احنا شايفينه هناخدها ونمضغها يومي. ما عندناش شجره زي كده فريش زي ما انا زارع في البيت، نقدر نجيبه من العطار ونخليه دايما عندنا. يومي ناخد قطعه لا تذكر، يعني شايفين حجمها، ونمضغها في الوقت اللي يعجبنا. انسوا اي مشاكل مرتبطه بالجهاز التنفسي او الجهاز الهضمي، هتنتهي تماما من حياتنا ان شاء الله. فاحنا كده بنعمل وقايه من اي امراض خاصه بالجهاز التنفسي او الجهاز الهضمي. عفوا، الجو حار يا جماعه. فالشيح بناخد منه مضغه صغيره، نقطع البلغم، الربو، مشاكل الصدر، السعال، الجاف، اللي عنده مشاكل مثلا في مدخن، بشم روايح في شغله مثلا متعبه زي كده. غير ان احنا بننظف تماما الداخل، ديدان، مغص، اي مشاكل من هذا القبيل خاصه بالجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. غير ان اصلا لو حرقنا شويه ناشفين منه في البيت بطهر وبظبط المزاج وبنظف لنا البيت وبطرد الحشرات. احلى مسا عليكم، ونشوفكم ان شاء الله فيديوهات تانية وفوائد الشيح الاكثر من رائعه. والسلام ختام. السلام عليكم.